أهلا بيكم مرة تانية أعزائي طلبة وطالبات المرحلة الإعدادية Prep 3 في مادة ساينس تحت رعاية وإشراف وزارة التربية والتعليم. طيب احنا درسنا ايه المرة اللي فاتت في آخر ليسون؟ اتكلمنا عن لايت انرجي، درسنا يعني ايه كلمة لايت ريفلكشن زي ما قلنا bouncing off أو returning back of light. امتى؟ when it hits a reflecting surface. واتكلمنا عن شوية concepts كده، واتكلمنا عن first and second law of light reflection، واتكلمنا ازاي نحل problems لو جات لي وقال لي ان هو عايز angle of incidence او angle of reflection وازاي نعرف نستنتجها. النهارده هنكمل الليسون بتاعنا ونتكلم عن انواع mirrors، ازاي بيحصل light reflection on different types of mirrors. يلا بينا كده نبتدي ونشوف هنعمل ايه مع بعض. طيب نراجع كده مع بعض يعني ايه light reflection. قلنا ان light reflects when it falls أو هو reflection أو bouncing off أو returning back of light surface when it hits a reflecting surface أو strikes a reflecting surface. طيب كلمة reflecting surface دي هي الكيو بتاعنا النهاردة. احنا هنتكلم عن different shapes of reflecting surface، وهل اللايت بيبقى الأكت بتاعه أو reflection بتاعه هو نفس الحاجة في different reflecting surface. ده اللي احنا هندرسه النهاردة. وعامة الليسون النهارده احنا بنركز على حاجة واحدة اللي هي mirrors، types of mirrors. قبل ما نبتدي اكيد كده كلنا واحنا صغيرين او في مرحلة ما زرنا حاجة اسمها بيت جحا. لو احنا نفتكره بيت جحا ده كان بيبقى عبارة عن مكان كده كله مرايات اشكال واحجام مختلفة، وكل مراية بنقف قدامها بتدينا شكل مختلف وبيبقى الموضوع مضحك جدا. النهارده هنعرف ليه الاشكال المختلفة دي بتظهر لنا لما نقف قدام مرايات ليها شكل مختلف. الأول يعني إيه كلمة mirrors؟ mirrors are reflecting surfaces for light. يبقى إيه دور الميرور أو هي بتعمل لي إيه؟ بترفلكت light. طب لو ميرور موجودة في حتة ضلمة هتعمل reflection for light؟ لأ طبعا، لأن مفيش light أصلا. يبقى mirrors does not أو do not emit light، لكن هي بتعمل إيه؟ تعمل reflection أو returning back للlight rays اللي بتفول on them. طيب نتكلم عن types of mirror ونشوف كده reaction of light towards different types of mirror. نبص على أول نوع اسمه plain mirror. زي ما احنا شايفين first plain mirrors، زي ما احنا شايفين كده ده شكله بيبقى from one side shiny وال other side is shaded اللي هي معناها dull surface. second spherical mirrors. يبقى ال two types بتوعي يا إما plain mirror يا إما spherical mirrors. يبقى لو جات لي في complete أقول له plain or spherical. طيب spherical mirrors بقى في منها نوعين. The first one concave mirror, the second one convex mirror. يبقى أنا ما ينفعش أقول إن types of mirrors اللي هو لو جات لي في الأسئلة ما ينفعش، هو صح طبعا، بس في السؤال هو بيبقى عايزني أبقى فاهمة أو فاهم concept بتاع إن concave و convex مع بعض اسمها spherical mirror. يبقى أقول plain mirror and spherical mirrors. لكن لو سألني what are the types of spherical mirrors في الحالة دي بقول إن هي يا إما concave يا إما convex. إيه الفرق ما بين concave mirror و convex mirror؟ زي ما احنا شايفين كده الرسمة اللي قدامنا. concave mirror هنلاقي إن ال shiny surface from inside وال shaded surface from outside. كلمة concave نفتكرها كده بكلمة cave. cave كهف بيبقى اللي موجود جوه الجبل. يبقى اللي موجود جوه هنا هو ده ال shiny surface أو reflecting surface of mirror، واللي من بره هو اللي بيبقى shaded. convex mirror زي ما احنا شايفين في الرسمة التانية الجزء اللي من بره هو اللي shiny وعامل shading على الجزء اللي من جوه. يبقى concave mirror من جوه shiny ومن بره dull. convex mirror العكس، من بره shiny من جوه dull. طيب نكمل كده مع بعض. first the plain mirrors زي الميرور كده اللي احنا شايفينها قدامنا. يعني ايه plain mirror؟ ازاي اصلا احنا ممكن نعمل plain mirror؟ plain mirror is a piece of plain glass. هي أصلا عبارة عن إيه؟ عبارة عن إزاز. طيب painted from behind with a thin layer of silver metal. يبقى هي عبارة عن كانت إزازة عادية جدا piece of glass اتدهنت from one side of its sides one of its sides بحاجة لازم يكون silver metal، يعني metal لونه إيه؟ silver. to give the glass a bright surface that reflects the incident light rays falling on them. يبقى هو عبارة عن piece of glass عادي جدا، وفي ناحية من الناحيتين عملنا لها painting by a silver metal. ليه بنعملها painting by silver metal؟ علشان هو ده اللي هيعمل لي reflection for light. يبقى هو ده معنى كلمة plain
mirror. طيب أنا عايزة أعرف إيه الصفات أو إيه البروبرتيز بتاعت الإيمج formed by a plane mirror. مطلوب مني أعمل إيه؟ إيه الماتيريالز؟ أول حاجة a plane mirror عادي جدا. Number 2 a card with some letters written on it. أي كارت كده، أي ورقة أكتب مثلا عليها A B C أو أي letters أنا ممكن أكتبها. هنعمل إيه؟ كل اللي إحنا نعمله إن إحنا steps place the card in front of the mirror that is fixed vertically. يبقى أنا طبعا لازم يكون عندي light source، ما ينفعش أعمل أي experiment في الضلمة، وهحط الكارد كده in front of the mirror زي ما إحنا شايفين. إيه اللي هيحصل؟ إنه light will reflect the card back أو reflect the light back. طيب هنشوف إيه؟ record your observation. زي ما إحنا شايفين كده إنه الكارد المكتوب عليه number 3 ده هنلاقيه كده في الإيمج بتاعته اللي موجودة in the mirror ال3 معكوسة، يعني بدل ما بنكتب ال3 كده هنلاقيها عاملة كده. إحنا ساعات كتيرة جدا نقف قدام المراية ونكون مثلا بنظبط حاجة في وشنا في شعرنا ونلاقي نفسنا اتلخبطنا، اليمين مكان الشمال والشمال مكان اليمين ومش عارفين نبقى اللي احنا شايفينه في المراية هو اللي أنا بتعامل بيه. ده ليه؟ لأنه أول حاجة بتعملها plane mirror إنها بتعمل حاجة اسمها reverse for the image، يعني اليمين بيبقى شمال والشمال بيبقى يمين. طيب تعالوا كده نشوف الكونكلوجن. أول حاجة the image obtained is virtual. يعني إيه virtual؟ هقولها لكم كمان شوية. The image is laterally inverted. يعني إيه laterally inverted؟ يعني مقلوبة من أو معكوسة من الأطراف، زي ما قلت اليمين شمال والشمال يمين. طب ليه قلنا كلمة أطراف أو laterally؟ لأنها it's not upside down، يعني مش مقلوبة، مش متشقلبة اللي فوق تحت واللي تحت فوق، لا ده هي laterally معناها اليمين شمال والشمال يمين. ده معنى كلمة laterally inverted. The image is erect. يعني إيه erect؟ يعني اللي فوق هو نفس اللي فوق واللي تحت هو نفس اللي تحت. يعني أنا لو بصت على نفسي في المراية راسي هتبقى فوق ورجلي تحت عادي، مش هلاقي نفسي اتقلبت راسي تحت ورجلي فوق. طب هو في type of mirror ممكن تعمل كده؟ هندرسه. أجي بص على نفسي في المراية لنفسي مقلوبة كده، راسي تحت ورجلي فوق. لا دي erect، يعني معناها إنه اللي فوق فوق واللي تحت تحت أو العكس. The size of the image is the same as the size of the object. يعني أنا لو واقفة قدام مراية هشوف نفسي بنفس الحجم اللي أنا فيه في الحقيقة، يبقى نفس السايز مش بيتغير ولا بيكبر ولا بيصغر. طيب هو في types of mirrors ممكن تعمل عكس كده؟ أيوة، وهندرسها مع بعض. Number 5 the distance between the image obtained is the same as the distance between the object from the mirror. يعني إيه؟ تعالوا كده نتخيل إن دي الميرور بتاعتنا وأنا واقفة قدام الميرور. المسافة بيني وبين الميرور دي 1 متر. أنا هشوف my image inside the mirror. طيب المسافة ما بين أنا نفسي اللي هو الأوبجكت نفسه وما بين الميرور هي لازم بالظبط تكون المسافة ما بين الإيمج اللي اتكونت والميرور. يعني لو ده 1 متر لازم تكون الديستانس إيه؟ 1 متر. طبعا دي حاجة فيرتشوال، هو ده اللي كنت بقول لكم إن أنا هقوله مرة تانية. حاجة فيرتشوال يعني حاجة أنا ما أقدرش أقيسها كده وأمسك مسطرة مثلا وأقيس المسافة، لكن هي حاجة أنا أقدر أتخيلها إن لو دي 1 متر يبقى الإيمج اللي هتطلع لي لازم هتكون على بعد 1 متر. يبقى بالتالي المسافة ما بيني أنا وما بين الإيمج بتاعتي بافتراض إن ده 1 متر وده 1 متر هتبقى قد إيه؟ 2 meters. يبقى the distance between the image obtained is the distance between the object from the mirror. آخر حاجة تعالوا نتخيل كده مع بعض إن إحنا عملنا straight line. اتفقنا دي الميرور وأنا موجودة هنا وماي image هنا. لو إحنا عملنا straight line كده بيربط ما بين the object and the image هنلاقي إن straight line ده كده perpendicular on the reflecting surface of the mirror. هنلاقيه كده. يبقى the straight line that joins the image with the object is perpendicular on the reflecting surface. هيبقى كده بالظبط. نرسم straight line بيوصل من هنا لهنا، يبقى straight line ده هيبقى perpendicular on the reflecting surface. يبقى هما دول 6 properties بتاعة the image formed by a plane mirror. هقولهم بسرعة مرة كمان. أول حاجة virtual يعني cannot be received on a screen، وأشرح لكم حالا يعني إيه. image is laterally inverted يعني اليمين شمال والشمال يمين. ثالث حاجة image is erect يعني هي مش بتتقلب، مش اللي فوق تحت واللي تحت فوق، لا هي معدولة. size of the image is the same size of the object. اللي أنا شايفاه هو الحجم الحقيقي للأوبجكت هو. distance between the image and the mirror هو نفس ال distance between object and the mirror. وآخر حاجة لو وصلنا straight line ما بين ال image and the object will be perpendicular on the reflecting surface.
يعني ايه virtual image؟ It's an image that cannot be received on a screen. virtual ما هياش image حقيقية، هي image virtual. ونعرف أكتر في بقية الدرس ايه الفرق ما بين real image و virtual image. طيب هنا في سؤال give reason بيقول لي the word ambulance is written in laterally inverted way on the ambulance car. لو احنا جينا لاحظنا كده وعدت من جنبنا عربية إسعاف، هنلاقي إن كلمة ambulance مكتوبة بالعكس على عربية الإسعاف من ورا. تفتكروا ده ليه؟ دايما أنا لما ببقى باصة في المراية وفي عربية إسعاف، ما لو أنا شايفة إنه الكلام بتاع عربية الإسعاف وكلمة عربية الإسعاف دي مكتوبة بالمعكوس، هتعملي إيه في المراية؟ هتتعدل الناحية التانية. يبقى أنا أقدر أشوفها صح، فأعرف إن دي عربية إسعاف. طبعا إحنا عارفين إن دي في حالات الطوارئ، فأوسع الطريق بسرعة من غير ما أنا أكون مش عارفة إيه العربية دي أو بتعدي من هنا ليه. يبقى because the mirrors of the cars in front of the ambulance car form a laterally inverted image for this word so it appears correct to the driver. يبقى مش هيبقى في مجال للخطأ بقى. احنا عملنا الكلمة مقلوبة علشان ما انت تشوفها في المراية تشوفها معدولة، فتبقى متأكد ان دي عربية اسعاف من غير ما يكون عندك لخبطة دي عربية ايه. طيب ناخد اول problem النهاردة معانا. بيقول لي if a person stands at a distance of 2 meters from a plane mirror, what is the distance between the person and his image? خلي بالنا هو هنا بيسألنا، هو عايز ال distance between the person and his image، مش عايز ال distance between the person and the mirror. لأن في أسئلة تانية هيقولك what's the distance مثلا between the image and the mirror. لو قالك إن ال object from the mirror 2 meters يبقى ال image from the mirror قد إيه؟ هتبقى 2 meters. لكن هنا distance دي 2 meters، what's the distance between the person and his image بقى الناحية التانية. تمام؟ هيبقى 2 meters plus another 2 meters الناحية التانية، هيبقوا قد إيه؟ هيبقوا 4 meters. طيب احنا كده خلصنا البلاي ميرور وخلصنا المعنى بتاعها او ازاي احنا ممكن نعمل بلاي ميرور وايه البروبرتيز بتاعت الايمج formed by a plane mirror، وخدنا example كده problem ممكن نحل عليها، وكل البروبلمز بتبقى على نفس النمط بس مع الفرق في الارقام او بتديني فكره بسيطه كده افكر فيها. second spherical mirrors زي الميرور اللي احنا شايفينها قدامنا دي، شايفين دي كده واخده شكل sphere. يبقى مبدئيا spherical mirror it is the mirror whose reflecting surface is a part of a hollow sphere. زي ما انا شرحت في الاول وقلت ان انا عندي في نوعين concave و convex. لو احنا تخيلنا معايا ان هي دي الميرور، هنكمل الميرور دي هتعمل لي ايه؟ sphere. نفس الكلام الكونفكس، لو انا تخيلت ان دي كده ميرور هكمل الميرور دي هتعمل لي ايه؟ sphere. فعشان كده بنقول ان reflecting surface بتاع الميرور ده هو part of a hollow sphere، كرة فاضية. يعني هي من جوه بتكون فاضية لان من جوه ده هيبقى الكونكيف، ومن بره هو شكل السفير بتاعي، واللي من بره ده هيكون هو الكونفكس ميرور. طيب زي ما احنا شايفين كده قدامنا types of spherical mirror ناخدهم بقى in details. اول حاجه concave mirror ليها اسم تاني بنقول عليها converging mirror. converge زي ما احنا شايفين كده، شايفين اللي على الشمال دي اسمها concave واللي على اليمين اسمها convex. لو نلاحظ اللاينز هنلاقي ان اللاينز اللي هي دي light rays، على فكره light rays دي falling on the surface of the concave mirror from inside عملت ايه؟ اتجمعت كلها في نقطة واحدة. دي كده اسمها ايه؟ اسمها conversion، ان الحاجة بتتجمع في نقطة واحدة. هنعرف دلوقتي الفرق ما بين الاتنين. It is the mirror، احنا بنتكلم عن concave mirror. It is the mirror whose reflecting أو shining surface is a part of the inner surface of the sphere. inner تخيل معانا تاني ان في sphere، الجزء اللي من جوه هيبقى concave mirror. يبقى يعني ايه concave mirror؟ It's the mirror whose reflecting أو shining surface is a part of the inner surface of the sphere. واسمها converging mirror. طيب convex mirror اللي هي diverging mirror. It's the mirror، خلاص هتبقى نفس الديفينيشن بقى بس هنغير كلمة واحدة. يبقى it's the mirror whose reflecting surface أو shining surface is a part of the outer surface of the sphere. وبرضو ده شكلها زي ما احنا شايفين اللي على اليمين. طيب لما يقول لي give reason، concave mirror is called the converging mirror. ليه اسمها كده؟ وليه الكونفكس اسمها diverging؟ هما دول two questions اللي احنا هنجاوب عليهم حالا. As it converges أو collects the parallel light rays falls on its surface. بتعمل converge للlight rays بالجماعة زي ما احنا شايفين كده في نقطة واحدة. طيب لو قلنا ليه الكونفكس mirror is called the diverging mirror؟
نفس الحاجة because it diverges أو disperses the parallel light rays falling on its surface. زي ما احنا شايفين كده light rays راحت الناحية التانية، يعني ما دخلتش كده اتجمعت كلها في نقطة واحدة، لا ده اللايت راي جاي كده راح طالع الناحية التانية كده، ده كده اسمها diverge أو disperse، إن أنا ببعده عن مكانه مش بقدر أجمعه في نقطة واحدة. ناخد كده لايف ابلكيشن على الموضوع ده. stainless steel spoon is considered as an example of the spherical mirror. بصراحة أنا وأنا صغيرة أدوكم كده أول مرة شفت الموضوع ده استغربت جدا. مسكت معلقة ستينلس ستيل كده وبصيت فيها من جوه السطح اللي من جوه بتاع الميرور اللي أنا باكل بيه، لقيت إن أنا مقلوبة، يعني لقيت إن أنا اللي فوق تحت واللي تحت فوق، لقيت راسي تحت وبقيت جسمي من فوق. فده كان غريب جدا بالنسبة لي. ده بالظبط اكزامبل على الكونكيف اند كونفكس. الجزء اللي من بره في المعلقه من بره اللي هو الجزء اللي بنقول عليه مش الداخلي بتاع المعلقه ده كونفكس ميرور. الجزء الداخلي بتاع المعلقه هو كونكيف ميرور. ده لايف ابلكيشن جربوها كده في البيت. كلنا نخش دلوقتي نشوف معلقه كده في المطبخ ستينلس ستيل وتكون واضحه وبتلمع، نبص فيها نلاقي صورتنا مقلوبه جوه المعلقه. طيب نتفرج على الفيديو ده مع بعض عشان احنا عندنا شوية concepts كده محتاجين نفهمها علشان نعرف كل حاجة اسمها ايه. يلا بينا. Center of mirror, curvature. As you know, the spherical mirror's reflecting surface is a part of a hollow sphere. The center of the sphere is the center of the mirror curvature, and we refer to it by the letter C. The pole of the mirror P is the point that lies in the middle of the reflecting surface of the mirror, and it's represented by point P. The principal axis. If we draw a straight line which connects between the center of the mirror, curvature, C, and the pole of the mirror, P, this line is the principal axis, CP. If we connect point C with any other point on the mirror surface except point P, in any straight line, this will be a secondary axis. Then we call it CX or CY, etc. Radius of mirror curvature. The radius of a sphere, which the mirror is a part of, is called radius of mirror curvature. We can also say it's the distance between point C and any point on the mirror surface. The symbol of the radius is the letter R. All reflecting light rays from the spherical mirrors should meet at one point. In the concave mirror, they meet at a real point. However, in the convex mirror, they meet at a virtual point behind the mirror. We call this point the focus of the mirror. It is located on the principal axis. The distance between the focus point of the mirror and its pole equals half the radius of the mirror curvature, and it's called focal length of the mirror. طيب دلوقتي اللي احنا شفناه ده ازاي انا اقدر اعرف concepts related to convex mirror او concave mirror. اول حاجة لو تفتكروا هي قالتها كانت center of mirror curvature. يبقى انا عندي اتفقنا ان هي اسمها عبارة عن spherical mirror. ايه السنتر بتاعها؟ هي نفس السنتر بتاع الميرور اللي متاخده منها او السفير اللي متاخده منها الميرور. طيب اتكلمت عن حاجه تانية اسمها بول. ايه هو البول ده؟ البول ده هي نقطه في نص الميرور بالظبط. يعني لو انا رسمت نقطه في نص الميرور اللي عندي، لو دي الكونكيف ميرور هيبقى في نص الكونكيف ميرور بالظبط، يبقى دي كده اسمها ايه؟ بول. طيب لو جيت وصلت straight line between pole and center of curvature، في الحاله دي يبقى اسمه principal axis. principal axis ده المحور الرئيسي بتاعي بتاع الميرور. طيب لو وصلت straight line ما بين برضو center of curvature واي بوينت تانية ما عدا principal axis، هيبقى اسمها ايه؟ هيبقى اسمها secondary axis. مظبوط. واخر حاجة هي قالتها يعني ايه كلمة focus. طيب نراجع كده مع بعض الحتة دي علشان مهمة جدا. ايه الفرق ما بين focus of the mirror بالنسبة للكونكيف mirror و focus of the mirror بالنسبة للconvex mirror؟ لو احنا فاكرين انه اول رسمة خالص احنا شفناها كنا بنقول او كنا بنشوف ان هي بتعمل collect لللايت ريز دي في one point. ال one point دي بنقول عليها ايه؟ focus.
طيب بالنسبة للكونكيف ميرور الفوكس ده جه منين؟ هي بتعمل كولكت لللايت ريز دي انسايد. يبقى يعني ايه الفوكس بالنسبة للكونكيف ميرور؟ هي البوينت اللي بيتجمع عندها كل reflected light rays. طيب يبقى inside ولا outside او بيبقى in front of the mirror ولا behind the mirror؟ عادي جدا in front of the mirror، هي دي النقطة اللي تجمع عندها كل اللايت ريز. طب لو انا بتكلم عن الكونفكس ميرور بقى، الكونفكس ميرور بتعمل ايه؟ تعمل دايفرج. انا هخلي ايدي كده ناحية تانية عشان ما تتلخبطوش. وهنا حصل ايه؟ light rays fell on the convex mirror. هتعمل ايه؟ هتعمل دايفرج الناحية التانية. الله، امال انا هحسب كده الفوكس ازاي او هجيب الفوكس منين؟ اللي انا هعمله ان احنا بايدينا virtually كده بنعمل extension للدايفرجد light rays from outside دي، نقوم مجمعينها الناحية التانية كده. يعني هنا عملنا diversion خلاص، جمعناها الناحية التانية كده فاتجمعت لي برضو في نقطة واحدة الناحية التانية وسميناها فوكس. بس في الحالة دي هو ده reflecting surface of the mirror أو shiny surface. الفوكس موجود فين؟ قدامها ولا وراها؟ behind. يبقى بالنسبة للconcave mirror focus بيبقى in front of the mirror، لكن بالنسبة للconvex mirror الفوكس بيبقى behind the mirror، من وراها. أو هنا بنقول عليه real focus، لكن في الconvex mirror بنقول عليه virtual focus لأن هو في الحقيقة مش موجود. ده أنا اللي عملت له extension كده بخط إيدي أو بالمسطرة والبنسل علشان أعرف الفوكس موجود فين بالظبط. طيب لو تفتكروا أنا لسه قايله لكم دلوقتي في حاجة اسمها principal axis وحاجة تانية اسمها secondary axis. وقلنا principal axis ده هو straight line joining between مين and مين؟ between pole and center اللي هو اسمه center of curvature. طيب الستريت لاين بيبقى عبارة عن ايه؟ بيبقى عبارة عن line joining between two points. أنا ممكن أعمل كام straight line من two points؟ هو only one straight line بس من two points. فهنا بيقول لي give reason the spherical mirror has only one principal axis and uncountable numbers of secondary axes. ليه يا ترى؟ بنقول it has one principal axis because it has one center of curvature and one pole، فبالتالي مش هقدر أجمع غير one straight line between them. While it has uncountable numbers of secondary axes because any straight line that passes by its center of curvature and any point in its surface is considered a secondary axis. يبقى هو only one straight line اللي بيconnect between two points اللي هما center of curvature and the pole of the mirror، لكن أنا ممكن أعمل uncountable numbers of secondary axis اللي connects between center of curvature و any point on the surface of the sphere أو on the surface of the concave mirror أو spherical mirror. طيب بسرعة كده نقول what's the relation between radius, diameter and center of curvature, diameter of the center of curvature and its focal length. زي ما احنا شايفين كده قدامنا، طبعا المثلث ده اللي احنا خلاص كلنا بقينا بنحبه جدا. radius of the mirror equals to multiply the focal length. يعني احنا اتفقنا radius of the mirror ده هو radius of the circle اللي متاخده منها او the sphere اللي متاخده منها الميرور اللي هو radius. طب الفوكس بقى ده الفوكس ده كمان نص الراديوس. يبقى انا عندي diameter نصه radius نصه فوكس. يعني اقدر اقول ان الفوكس ده هو يعتبر ربع الدايمتر ونص الراديوس. يبقى الريليشن بتاعتي بتقول ان radius equal to multiply focal length. ناخد بالنا تاني هقول الكلام ده. radius of curvature equal half diameter, focal length equal half radius, and focal length equals 1/4 of the diameter أو quarter the diameter. طيب يلا بينا كده نشوف problems على الفوكال لينث وازاي ممكن نحسبه على البورد. يلا بينا. طيب يلا بينا كده نشوف problems مع بعض. طالب مني هنا بيقول لي what's meant by the focal length of a spherical mirror is 10 centimeters. احنا اتفقنا في الكويشنز بتاعت what's meant by لما يجيب لي حاجه زي كده يبقى هو محتاج الديفينيشن بتاع الحاجه اللي هو بيسالني عليها. هنا بيقول لي the focal length، يبقى انا على طول اول حاجه اعملها ان انا بكتب الديفينيشن بتاع focal length. طيب هنا بيقول لي الانسر this means that the distance between the focus of the mirror and its pole is 10 centimeter. يعني تعالوا نتخيل كده ان this is my mirror ولازم اميز ما بين concave mirror و convex mirror بان انا بعمل shading. طيب واتفقنا ان النقطه اللي في نص الميرور بالظبط اسمها ايه؟ اسمها pole.
والstraight line اللي joining between P and C اللي هو center of curvature اللي هو اسمه principal axis. هنا هو بيسألني الفوكال length. احنا اتفقنا انه ده الراديوس اللي هو ما بين P and C radius، يبقى اللي في النص بالظبط ما بينه هو مين؟ هو الفوكس. نقرا الكلام ده كده ونتأكد ان احنا كتبنا صح. This means that the distance between the focus of the mirror and its pole is 10 centimeters. تمام. question التاني بيقول لي calculate the radius of curvature of a concave mirror whose focal length is 8 centimeters. طيب هو هنا بيقول لي concave mirror، يبقى لو احنا جينا رسمناها لازم نعمل ال shaded area from outside زي ما قلت لكم. طيب وده principal axis pole and center of curvature، وده focus هيكون في النص ما بينهم هما الاتنين. هو طالب مني احسب radius of curvature، بيقول لي الفوكال length 8 سنتيمتر زي ما احنا شايفين، يبقى radius of curvature كله قد ايه؟ هيكون double الفوكال length، يعني لو ده 8 ده كمان هيبقى 8، معناها انه radius بتاعي equals 16 سنتيمتر. يبقى السولوشن على طول نستخدم relation focal length equal 8 سنتيمتر، يبقى radius equal 2 multiply f اللي هو focal length 2 by 8 equals 16 سنتيمتر. طيب ده كان مثال كده بسيط لا ازاي نجيب البروبلمز بتاعت focus. يبقى خلاص انا عرفت focus equals half radius و radius equals half diameter. ممكن يلخبطني في الاسئله وده اللي هناخده ان شاء الله مع بعض المره اللي جايه. ممكن يلخبطني ويقول لي diameter equal 10 سنتيمتر احسب لي الفوكس، فاحنا نفتكر ان هو قصده على radius. لا، ناخد بالنا ان diameter ده يعني يعتبر دبل الراديوس، يبقى لو ده 10 سنتيمتر radius هيبقى 5 سنتيمتر، يبقى الفوكس هيبقى نصهم هيبقى 2.5 سنتيمتر. ان شاء الله المره اللي جايه هنتدرب على انواع كتيره جدا من الكويشنز بيطلب مني ازاي احسب فوكس او radius او يكون مديني diameter او whatsoever. كمان هنتكلم وهنتعلم ازاي نرسم reflection بقى of light rays on concave mirror and on convex mirror، وايه البروبرتيز بتاعت الايمج اللي formed by concave mirror او by convex mirror زي ما احنا درسنا properties of image formed by a plane mirror. المره الجايه لازم يكون معانا protractor ruler وبن او بنسل whatever اللي احنا بنحب نستخدمه علشان نرسم معايا كده خطوه بخطوه علشان الموضوع يبقى سهل. لازم بايدينا نشتغل، ما ينفعش بس نكون بنتفرج كده بعينينا، مش هنعرف نفولو الكلام اللي احنا هنشوفه. باذن الله المره الجايه هنتكلم في كونسبت جديد او هنكمل الكلام اللي احنا اتكلمنا عليه concave mirror convex mirror، ايه البروبرتيز بتاعتها، استخدمها في ايه، وزي ما اتفقنا يكون معانا كل حاجتنا المره الجايه جاهزه. اشوفكم على خير ان شاء الله. see you next time.